من اكثر الاسئلة اللي الناس تبحث عنها في السوشيال ميديا هي دايلر من وين؟ وتخيل ان في ناس ما تعرف دايلر، اكيد قاعد تستهبل. للاسف ما قاعد استهبل، ولكن من اكثر الاسئلة اللي الناس تبحث عنها في التيك توك هو دايلر من وين من وين؟ الاغلب في السوشيال ميديا يحسب اني قصيمي. عندي عرق قصيمي. لاني قلت اكثر من مرة الوالدة قصيميه، ولكن انا مو قصيمي. قاعد اشوف بوستات على تيك توك مدري ايش، جمال القصمان، جمال، ماني قصيمي. اليوم راح تعرفون فعليا انا من وين، ما حد يعرف بالسوشيال ميديا. اول مرة اصرح بهذا الشيء. اليوم يا جماعة راح اروح الديرة لاول مرة في حياتي، ما قد عمري رحت لها. ابوي كان يسولف لي عنها وانا صغير بس عمري ما شفتها. ولكن مبدئيا ما راح اقول لكم وين بروح اليوم عشان ما احرق ال vlog، وخليكم تستمتعون بزيارتي لاول مرة للديره. بحس اني امريكي توني جاي السعودية. المهم من غير ما اكثر بالكلام، الشباب جاييني ما يدرون احنا وين بنروح، بس قلت لهم اننا راح نطلع رحله سفاري. مشينا. بيطلع كلنا مرشد سياحي واحنا سياح اجانب. غدر فيني، قال بيلبس وما لبس. انا فكرت قلت الحين نطلع على edge of the world. okay كمان، wow. عندي معي. كيف اتسلق قمة العالم؟ معي ملابسي، انا حاجة ما راح تتسلق حبيبي. بعدين شوف كب علي ريد بول الحين، كاني بطلع شاخ طول المقطع. صدق لونه برتقال، sorry. اسمع، اهل الديرة لا يشوفون عندي لبوبو، ما ينفع دسه. طبعا استاذ سحس، هذه اول مرة اروح فيها الديرة. كذاب. اي والله. والله ونعم. اي ما ادري وش فيه هناك. ترى ما فيها شيء، ترى فيها شعيب. اول شيء احترم نفسك، فيها كل شيء. فيها شعيب، اصبر ابى اعلمك ايش فيها. فيها شعيب. وش يعني؟ شعيب هو زي الوادي فيه مويه. والنعم. اتوقع النظارة تنفع معاهم ذي. هاي النظارة؟ لا، حطها بالدرج، ما لا يشوفونك لابس نظارة بعد. اسمع. ايش رايك؟ Are we going like to the safari? I got my like safari hat. لو تتكلم زي كذا ترى بيطقونك. إيه، لا ما اتوقع. تدري انه ما اتوقع في احد في يعرف اني من انت امس اكتشفت. انتم كم عددكم؟ 18؟ انا اقول احترم نفسك عشان ما اعطيك بوكس، ها؟ احنا جماعة كبيرة ترى. اي بس كم عددكم يعني كلكم؟ شوف هذا يدق، ما راح ارد. هذا مرة ما ترد عليها السفرة. هلا والله راكان يا دز. ما في مكالمات، اصلا ما في جوالات. بس اقول بس. ما في جوالات، ما في جوالات. طيب مو طايقك. ترى الحين رحله، احنا المفروض تكون مبسوط. I wear my safari hat. كيفني معك؟ اوه والله مالك خوي انت. ايش يعني؟ مالك خوي، غير اللهجة، غير كل شيء، المفروض انك لابس ثوب، رايح هناك. الحين بنخش المسجد، وش بتسوي؟ جاي مفسخ انا. ما حد قال مفسخ. وش المسجد؟ ودني الرماية، ودني الرماية، ابغى اصيد اليوم، اصيد حمام، ترى احنا معروفين بالحمام. طبعا هذه معلومة توني طلعتها من جيبي. احب الحمام. والله؟ اي والله. انا ما احب الحمام لان لون لحمه كذا أسود. ايه. بس رهيب. Shimmy shimmy yeah shimmy yeah shimmy. الرماية. اسمع، اذا بعيد ما نبي هون، اصبر. لا. اصبر لا نقبع. والله ماني مهون، بنروح الرماية لاني بشتري ال safari hat، صح؟ اقسم بالله مبدئيا انا كرهت فيديو اليوم قبل لا يبدا. تغديت؟ لا مو انت قلت لي امس توديني مكان، بس ما علمتني. ما ادري، هم قالوا انه في مطعم حمام معروف. ترى على حسابك، لا تقول لي ادفع، ترى كنت مدفعني المواقف. انا ما راح ادفع. مين دفع فلوس؟ مين اللي موكلنا؟ انا. مين اللي مشربنا؟ انا. اللي ما يدري، انت بال vlog كله مايل، اللي ما يدري حريمله حلو، ال accent بدا يطلع. حريمله هي في نجد، بس والله هذه المعلومة. wow. هذا اللي عندي، تبي ولا زين؟ يسمونها جوهرة نجد الهادئة، ترى هالكلام مو من جيبي، صدق دارس امس. هناك في كودو. اسمع. عطشت بنص السالفة. في coffee shop واحد اتوقع، وفي دوار السعادة، تخيل دوار السعادة بدوار، اي جنب الدوار دوار السعادة، وش بعد؟ ومطعم حمام، بس والله لا اعرفه. اي في منتزه حريملة، وفي نهاية العالم مو بحريملة ترى، حولها. وش اسمه بعد؟ في مسجد قراشة، هذا المسجد ايش تعرف هذا المسجد استاذ سحس؟ لا ما اعرف. الا تعرف، لازم تعرف مسجد قراشة. المهم المسجد هذا كان فيه قارئ، الله ايش رايك باللغة الفصحى؟ حبيت صح، دارس باين ان ابوي دافع. كان يقرا على الملوك الله يرحمهم لما كانوا يتعبون او يمرضون، صحيح. هذه صينية؟ هذه صينية. 传去 اكيد 传去 لا قول السلام عليكم. 你好، السلام عليكم. جيتو يا جيتو. أي خدمة؟ دزم امها يا سبك. هذه الوظيفة غير مدعومة. إيه. يلا الزبدة يا جماعة، بنروح الحين، وين احنا رايحين؟ انا بوديك الرماية. صدق تودي الرماية؟ بشتري لي مقناص. اشتري لك سكتون. سكتون. إيه. تراني انا يا جماعة عمري ما شلت سكتون، بس انا فرد. اغراض هاي. با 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 با. انت ما حد نزلك هنا، ما جربت تنزل طريق مكفاية. يما بس قاعد اجرب طبقه صوتي من واضح. ايش رايك هذا؟ غيران تبي واحد صح؟ ايه. بركب لك اليوم، لاول مرة بركب لك مايك. حي عينك. بس سد حلقك، لا تسولف واجد. واحدة من امنياتي اني اركب مايك. اي خلاص. متى تلبسني؟ ال mic okay. أي. شو اسمه، لما نوصل ان شاء الله. طب الطريق كله ما راح اتكلم انا يعني؟ يسمعونك يا حمار جنبي. احس المايك لازم. يلا خلاص، كل واحد يسد حلقه. okay، احنا الحين في الرماية بنشتري. تبي طاقية يا عباد؟ لا. قبعة. انت بتاخذ هذه؟ إيه. ايش رايك؟ شوف في هذه. عشان تهوي. والله حلوة ذي، باخذ انا هذه. طيب وش بعد؟ نبغى سديري. تبي سديري؟ اي عشان اطلع. هذه جيب عنك طال عمرك. سديري وين؟ ما استفسحس امك ما قد ضربتك بذا؟ ملاس؟ لا والله. شو تسمونه انتم؟ اي ملاس، اي صح نفس الشيء. طلعنا انا امي مرة سقعتني بالملاس. انا فنجان والله. لان قلت له ما ابغى اتغدى. لا من بعيد. لا والله. جا هنا. هنا شوف الى الان الحلاق ما عارف ايش يسوي، كل مرة يحلقني. في سديري؟ ها؟ ليش؟ والله شوف هذا يمشي مع طقمي، انا ما ابغى بندانه، ابغى وش دقيقة، وش يعني غطا راس؟ يعني تلبسها بعدين تلبس فوق الكاب. قناع او بقلافه، يبي لها بقلافه. تنفع لك ذي. اي بناخذ واحدة، بناخذ واحدة. هذه face mask، تعال هي خل اخذ لك واحدة. Face mask. لا وش ذا طاح؟ ولا اخذ هذه الخضراء؟ خذ هذه بعد، هذه حلوة لك. هذه نص. هذه هنا، هذه حلوة. لا وش ذي؟ هذه face mask. طيب ناخذ هذه حقت هذه حقت ال hiking. يعني انا ترى من زمان في الشغلة، احنا ترانا رايحين حريمنا مو مدغشقر. ما ادري حسيتك اوفرت شوي والله. تبي شوف، ناخذ shovel. تانك مويه. Shovel. تانك مويه. تانك مويه وين رايح؟ الربع الخالي ترى هناك في بقول لك في V60 عندهم. كذاب. وصل. وصل اي عندهم V60. اول ما توصل دوار حريمله اول شيء على يمينك بنوقف اوتوماتيك لان ما في غيرها. اذا رحنا رحنا. اي بس عندهم نادي ترى. نادي رياض؟ نادي شعيب. نادي كورة. نادي كورة، نادي كل شيء، نادي ثقافي، رياضي، كل شيء. اجتماعي. اجتماعي. إيه. يا شكلك مالك النادي يعني ترى. لا ما يدخل. قمع مصابيب والله انا احس معك في 60. والله حتى انا. شوف اختلاف الثقافات. ناخذ لنا خيمة. ترى ما بننام هنا. اسمع، تبي يوم ثاني اخذ لنا مزرعة. وين؟ مزرعة تشوفني انا كذا راكب خيل. بحريمله؟ ترى هناك مليان خيل. Wow. اي احنا من خياله. شوف لسه ما وصلنا قام يعطس. اخذ sleeping bag. لا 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 قلبي ترى احنا نحس 3 ساعات يعني. Okay 3 ساعات. هو صح احنا رايحين 3 ساعات وراجعين الرياض، وراي تمرين اليوم بالليل bye. هذه مغسله. اذا حاب هاي دائما اللي عند دكتور الاسنان وانت جالس يقول لك تمضمض تمضمض ووجهك مبنج. تمسح بوله تجي nurse تمسح. يا اخي كيف ما عندهم سديري يا اخي؟ نلاقي بالطريق محطات. الرماية مو حق سقطن. سقطان الا. وفي عندهم ستانلي. هذا عشان تسوق دب سيكل. سيكل. Ring light، بس انت ال ring light. جيب كشاف ولا صح بنرجع قبل لا يجي الليل. نوقف سوبر ماركت بنجيب بطاطسات على كندر بوينو، عصاير، مشاريب، فطيرة، تصبيرة، فيمتو، شو اسمه، كيلو خيار، كيلو موز. والله العظيم رايحين 3 ساعات والله. هو فعلا بنروح 3 ساعات ونرجع. كيف؟ عباد كويس؟ عباد ما جبنا لك واحدة نسيت صح المصور ما مو بلازم. حتى نتعشى المصور ما نعشى. ما ياكل. اذا نمنا بخيمة المصور ينام نام برا. إيه. ترى مو محسوب. يلا يلا عشان الشمس. بسم الله. 12 الظهر. ابغاك تشغل لي خالد عبد الرحمن. الحين. يلا. بقى يا جرو. دقيقة ما شفت الثاني هذا حقي. البس ال face mask والبس الدنيا. رايح حريم لما انت رايح تحارب. باب نصيحة. هذا بيطلعك مرعب. والله يعني اذا شافوني يخافون يعني ولا ايش؟ يا ابوي ذا حق كلب اذا جو يهجنونه. شو خشم. شوف. اوه لا حلو والله. وايد زين. هي. شوف. لا لا خوش ويغطي اذانك عشان ما تبرد. حاط لك كذا فيها اشياء حريملاء. حريملاء 66 كيلو. حريملاء 66 كيلو. يا ليتك ما تسولف فيها 66 كيلو هذه. تي من يوم ما شريت سيارتي ما مشيت الا 100 كيلو. البورش. هذا ايش بعد؟ هذا عشان انت متاكد عشان حريملاء يعني ولا عشان إيه. سويسرا؟ هذا يعني ترى برد والله. اوه هذا لا، هذا حق شغل عصابات. الدوخي ذا. هذا اللي هي لا تكلمني لا تكلمني. ترى بيجلس ربع ساعة كذا يغني. إيه. يلا يا ابوي نص track دندنه. وشلون؟ لسه ما بدا. معلش ابو نايف، احنا اسفين. امون امون ترى. اسمه ابو نايف؟ ايه الناس الحين مستغربه. ايه يا جماعة ترى صدق ما امزح، okay انا امزح كثير بس هذه ما امزح. خاوي الليل. ترى هو كتب صامولي. ابوي اذا مسكنا خط يقول امي صبي شاي صبي شاي. دله هذا اللي فيها طق زر. إيه. ضغاط. صب صب شاي صب شاي. ايش قصدك؟ شغل شيء على ذوق المصور. لا. إيه، هذه على ذوق المصور. بس اسمع كيف نوخر الفيديو كليب. عادي تشغلها ولا اوخر الفيديو كليب؟ ايوه نوخر الفيديو كليب بسرعة بسرعة. هذه على ذوق المصور. هذا جوك. جوك ها؟ copyright copyright انتبه يوسف copyright. عطا عطا. Came from Jamaica, you owned a couple acres. He said he came from Jamaica. He owned a يا اخي وش الخرا يا اخي يا مصور. Never got his papers. Break his حسبي الله ونعم الوكيل. شغل ريانا الحين كيتي بيري. هذه ماسونيه عادي. شغل لكم الاغاني الصدق. وين عطا عطا. فجر لي الصوت، ما ابغى اسمع سوالف سحس. ايه عطا عطا كذا، هذه كذا يعني عادي، فهمت؟ حركة بركة تعطيك الملكة والكل قام يتساءل، هذا اللي تركه معركة وهلكة و stop. شوف انا وين، شوف مو داش انا شين، وما اكون انا زين واكون كاسر العين. اي حبالي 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 حبالي. المزاد دوم بالعالي. هذه بالليل المفروض مو الحين او بالبث. الحين حريمله، رايحين حريمله. احس اني تدري المفروض تشغل. لازم اقيل شوي. لا، اصبر اصبر. قام. قيل شوي. شو اسمه هو؟ والله بغيت اروح. انا ابي قهوة. اختار اغنية حقت الطريق. يوم جاني موعد زواجه حدده رابع العيد، عنده جمال الروح والوجه والجيد. ابشرك ابشرك، الله يبشرك بالخير. وش فيه؟ ابشرك بعرس، ما شاء الله ما شاء الله، الف الف مبروك. وابشرك البنت موافقة، ما شاء الله، الف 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 مبروك. وهلا قالوا ما نلقى احسن منك، والله هم صادقين ما شاء الله. حامد الضبعان معروف. هو اللي حورنات تبعه. يا ذا افتهم مني جواب اللي اشترى مثل اللي ولو ترى، ولا كشمس مستنيره في الضحى ناسية هذا ترى، ذا وذا والمرجله ما هي بورث تجارة. ليش احس انه سحسو اللي كاتب الكلمات؟ والله يعطي. على فكرة هذه ترند، هذه كذا تروح حريمله. كيف تطفي الشاشة خلاص ما نستخدمها؟ هذه؟ ايه. okay يا جماعة وصلنا حريمله، يلا مشينا. Tender chicken ناكل واكل مشبوه الزين. كنا مو عاجبك؟ طبعا الحين انا هنا. ترى انت دخلت حدود حريمله. يعني انا الحين صرت انسان متكامل. شوف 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 حريمله، ولا هذه الثانية؟ هذه لا اصبر، هذه وش هي؟ دقيقة، هذه صلبوخ. صلبوخ؟ إيه. السالبوك. صلبوك. سالبوك. صلبوك. هذه صلبوك. هذا رب اجعل هذا البلد امنا، امين. This is طلح، This is summer. خلنا نتنفس شوي. انا جدا متحمس صراحة، ابغى اشوف edge of the world. We heard a lot about it in the United States of America. على قولة عمو ريان استفكش. عمو ريان استفكش. احلى تحية لمجرم جيمز، باذن الله يفوز ال Joy Award. اقسم بالله اذا ما فاز ال Joy Awards لا امسك سحس وارميه برا السيارة بعد شوي. بحط الريان رابط التصويت تحت في ال description. والله مينون اني مينون، اني احبه ابو ملك، اني احبه. يستاهل. يستاهل، يستاهل كل الحب والتقدير. الراعي راعي والعنزه مزراعي له ذراعي ما راضي اللي ما له. سكوتر تتمشى وتبي غيم اكل رشه. 10,000 like على هذا المقطع واصور vlog بحديقه السويدي. قلت تم. تراني انا اذا طحت في اي شيء فيه تصويت، نقول مثلا انا بال Joy Awards، حلو، انا بفوز ان عيال السويدي معي. اوتوماتيك. اوتوماتيك. عيال الشرق بيفزعون. عيال الشرق. إيه. حي الخليج. اليوم انا في الديرة، اول مرة في حياتي، انت مستوعب؟ اول مرة في حياتي، ما عندنا، ما في احد هناك. خلينا نشوف هل هناك في صدق؟ هل هناك، هل نحن وحدنا؟ هلا احنا واحد. ابغى اشوف المدينة القديمة، ما ادري اذا هي باقي موجودة ولا لا. ديرات. انت تحب تسميها حريمله ولا الديرة؟ هم نفس الشيء. لا يعني يفرق، ديرة في انتماء. طبعا الديرة. يا حريملة يا جميلة، ليلتك عن ألف ليلة. okay يا جماعة، من المتضح انه وصلنا حريمله، الى الان هذا دوار ما في الا فوال، قرصان، القهوة وين؟ خياطة رجالية. عشان تعرف احنا جدخ، احنا جدخ. ما شاء الله تبارك الله، والله ديرة شرحه. الحين اوريك ان شاء الله الاماكن اللي عمري ما شفتها. لا بس لسه هذا مو الدوار الاساسي. انت وين حطيت ال location؟ قبل المطعم في coffee ويو. طب خلينا ناكل ونروح لل coffee. تبي ناكل بنروح نتقهوى؟ هذا المطعم يا جماعة له سمعه، تخيلوا الناس تجي من جميع انحاء العالم عشان تاكل حمام هنا بهذا المطعم. يقولون ان المندي عليه كلام، ويجي يعطونك شوربة، مو شوربة يسمونها، هي المرق اللي تشربه. بعد هناك جدخ، ما تقول soup. ايش يسمونه؟ المريقه. شف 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 شف، بالله صور، بالله وخر الاشياء هذه، بالله شف. الله الله يا حريم، لا الله، عطني zoom. هذه الجامعة صح؟ إيه. هذه الجامعة، جامعه الامام محمد بن سعود الاسلامية. ايوه، وش المطب؟ يا عندنا عثيم ودانكن دونت. هذه القهوة، هذه القهوة. دوار السعادة. شوف حريم، لا ايه هذه القهوة اسمها ويو، فيكون مقفلة. سوق تمور حريمله، بس واضح ان جينا متاخر. ايش في ال accent حقي تغير؟ ماني فاهم. حسيتك تحولت. ما ادري وين طالع لك. مطعم الحمام الراقي. اوف مشتل. مشتل. مطعم الحمام الراقي. مين اللي موكلنا؟ اني. مين اللي مشربنا؟ اني. مين دافع فلوس البنزين؟ اني اني اني. في جلسات في كلش، انزل. بسم الله، ما توقعت في حياتي اصحى من النوم اكل حمام على طول، ولكن استثنائية. بسم الله. ما توقعت. هل نحن وحدنا؟ يا جماعة طلع ما في دجاج، يعني بناكل حمام غصب. اي. وليش هذا الحمام طلع غالي؟ غالي والله، 68. 68 حمام واحد، حمام اصيد انا ببلاش. حمامتين، ترى اللحمة كذا كبرها اللي في الحمام، والله غريب. 210 انا دافع على حمامه، بس كل شيء عادي لاني قاعد اساهم في اقتصاد حريم، ما في مشكلة. ابى اشتري نادي حريم. شو اسمه هو؟ شعيب. نادي الشعيب. شعيب وشعيبي لا حبيته وشعيب. سريعين، 5 دقائق يقول لك. اوبا، امس يا جماعة بالليل قررت اني اجي حريمله، اليوم انا في حريمله حياتي. بس والله انك ذاكرت. اي والله درست وش الاماكن وش هذا، مجهود شخصي يشكر عليه. والله حيعين. انا اتوقع اني ما راح احب الحمام. ليش؟ لان انا عندي صوره نمطية على الحمامة. علي لكت حمام. ترى ما تاكل شيء خطا، يعني الحمامة تاكل بذور. ما ادري، احس جرب. هو هذا جمال الحياة، انك تجرب اشياء انت بالعادة ما تجرب. ترى انا اكلت بط، واكلت ضب، طاووس. طاووس؟ طاووس. ما ادري اذا يتاكل ولا ما ديك رومي. يتاكل. أكلت؟ ديك رومي، كل شيء. كل انواع الاشياء. كل الاشياء. المرة الجاية باكلك جراد. حتى بالخنزير. بس شفت الكاريزما على الكاشير؟ إيه. مليان كاريزما. ليش؟ لانه اصلا بحريم هو له. اصلا قال انت من ذولي، قال اسم عائلتي. ما جاب طاري اسم عائلتي. والله الشوربة. بسم الله. جايب واحدة زيادة كمان. أيوة. جيب ليمون ها. فلفل اسود. بسم الله. حار. اقصد يو حار. تدري ايش تسوي؟ حط عليه شطه. لا هذا ديك. لما حطيت شطه صار لونها pink. cheers. لا لا امزح امزح. هذه تدفي قلبك. عباد جرب جرب جرب، والله كلام اقسم بالله. شوف تشوف وين وين. لا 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 ما توصل ما توصل. كيف؟ مرق الحمام هذا. زين هذا زين، يوخر المرض ترى يبعد وش الحين هذا؟ هذا فلفل اسود. الحين الناس بالكومنتات تقول اما ذا اذا طلع ياكل نفسه. شو بتسوي بالحمام؟ الحمام؟ لا لا بس محشي ولا مو محشي؟ مو محشي. انت وين جالس في مصر؟ والله في جوز، يقول لك جوز. اوه ليمون. لونه غريب في هذا كانه برتقال. نعم علينا. ليمون. بعدين تحطها داخل. وين؟ الحين احس اني مستعد اني التئم الحمام. اقطع. اسمع، الرجال عايش الجو يا عباد. لا. بول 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 بول. وين؟ ما شاء الله تبارك. طبعا الحمامة ذي معروفة، لها سمعتها. اي، لها سمعتها الحمام. شم شم ريحتها، بصل. قطع لي قطع لي، ما اعرف. العب حارة صح؟ yep، حسيت. بس هذه اجربها؟ جرب جرب. بسم الله، اول حمامة اكلها في حياتي. على فكره، هذا يجونا من الرياض، مش سيء ابدا. مو عشان انك دافع 200. لا، شوف، انت لما تاكل حمام لازم تنسى فكرة انها حمامة، تخيل انها دجاجة. والله لذيذ. طعمها حلو، بس تدري وش بيكون احلى؟ لو في زبادي. أح. شوف. والله لذيذ. مم، مم، مم. آه. عيش والله، جرب. والله ما كنت بحب حر. يماي، والله تعبت. الحمد لله، الله يديمها من نعمه. والله دخت يا عيال، كنسل الفيديو. اكل 17 حمامه، ما شاء الله. والله يا جماعة الحمام طعيم، الناس ماخذة فكرة غلط عنه، يعني من كثر ما هو طعيم خد سحس كله شطة. انا بديت ما اشوف، الحمد لله، واغسل يدي ونكمل الرحلة. شمي شمي. هني وعافية، هني وعافية. ايه، الحين حن وقت القهوة، بسم الله. حان وقت القهوة، نتقهوى وبعدها نروح edge of the world، حافة العالم يسمونها، يلا بينا. عباد، تقييمك للحمامة؟ 8 من 10. 8 من 10، والله الصدق انا قول. انا اقيم الصدق 9.48 من 10. شيء والله شيء. انا ما اكل حمام بس احس اني نشيط، احس اني اقدر افرك، متحمس تروح حافة العالم كذا، مرة مكان عالي. هو صدق حافة العالم ولا بس يقولون كذا؟ سوري. Okay، كان يبي له والله كرسي نتكي هناك نفكر بالحياة. اطرافي ما احس فيها، محترقه بسبب الحمام. عادي، مو مشكلة. تقييمك انت سحس الحمام؟ والله 100%. 100 100. والله العظيم. وين اعطاه درجة كاملة. يبي له قهوة الحين V60. ازهل. اتوقع حريمله فيها V60، يبي له V60 V60، وبعدها ودي اقابل الناس يا اخي، ودي اقابل الناس اقول لهم انا من حريمله. الحين ان شاء الله بالقهوة. محمد علي، شو تسوي؟ انا من هنا. هنا في نجم. العالم كلهم ملتزمين بالنظام، منظمين هنا. منظمين ومرتبين ومجدخين، ايه. جدوخيين. اربط الحزام. اللهم لا حسد. مين اللي موكلنا؟ انا. مين اللي مشربنا؟ انا. عطونا حمام، باقي بنزين. ترى ما قيمت الحمام انت. انا قيمته 9.48. ليش 48؟ حنكه، وبعدين ناقص، ما عندهم زبادي، كنت ابي زبادي الصدق. احنا اهل حريمله نحب الزبادي ونحب الشوربة ونحب نغمس. الشوربة هذه والسلطة تحطونها في كل وجبة. ضروري. متحمس تروح حافة العالم؟ اي طبعا. يعني لازم تسوي U-turn بالدوار، تروح ادل سويت حريمله. لها. صدق خلاص حفظتها، هي شارعين. مين اللي موكلنا؟ انا. والله العظيم انت يبي لك طق، مو عشانك في الديرة تاخذ راحتك يعني. اقسم بالله الحين ادق على الشباب يجون يضربونك. طبعا ما اعرف احد. يقول لك they say one day we'll leave this world behind. وش في هنا؟ هذا وش معناه؟ هذه ساعة ولا وش؟ هذا اسمه دوار ال السلسلة. ما ادري. Okay يا جماعة، انا الحين جنب لوحة حريمله، لقيت القليل من المتابعين، حي عينهم، سلم عليهم، شوف شو الوضع. العنب بغيت تشقلب. تعال تعال، انت من حريمله يا عمري، نفسي يعني تعرف اني من حريمله؟ ما تعرف؟ شو الاخبار، شو مسوي؟ بخير؟ اهلا، انت بعد من حريمله؟ شو الاخبار، شو مسوي؟ اول مرة اجي حريمله وانا من حريمله. اقول شرفتنا. حبيبي، شرف لي يا عمري. فكرة ثلاث. بس جاي اشوف حريمله. يا الله. يا حبيبي، الله يحييك. انتم هنا ولا بالرياض؟ هنا. Okay، وش في هنا؟ والله هذا تطور. بس هذا التطور. Okay. شعيب. Okay. الشيء اشهر شيء بالرياض. خلاص بنروح له. وش زاوية العالم اللي يقولون حافة العالم؟ هاي العالم. نهاية العالم وين؟ الاجانب يروحوا له. Okay، قريب من هنا؟ Okay خلاص اجل يا حبيبي، يعطيك العافية، تشرفنا حب. هذه لا. صوره بس. ابشر، عيوني لك. ما صوتتم حق مجرم Games؟ يا الله، والله صوتت الا بثلاث. حي عينك، حي عينك حبيبي، تشرفنا. بس يا جماعة الان سوف ناخذ القهوة من اسمه ايش؟ وي Coffee. بسم الله. شفت كيف؟ ما حد يعرف اني من حريمله. والله ما حد يعرف. اي والله، انا من حريمله. انا اول مرة استكشف حريمله بعد 25 سنة من حياتي. اي يا حبيبي. لا لا، هو صح الحساب، توقعت اشرب من حريمله ببلاش. طلبت لي قهوة بس سلفادور على مسؤوليته. الحين ناخذ اثيوبي. طبعا انا قلت سلفادور. يلا سلفادور سلفادور. ايه. شوف الترتيب. ايه. شفت كيف حريمله جدخ؟ والله جدا. شوف ناس مرتبه، اماكن مرتبه، انا اشوف صراحة تستثمر هنا. مين؟ انت. ليش؟ انا بستثمر الصدق، ويمكن اشتري نادي الشعيب. فجاة حسيت والله جهدخ. هي ولاحظت شيء، كل المحلات في يمكن 29 عامل وما في احد، والله 29 موظف. ايه يوريك قديش حريمله جدخ. يا جماعة اي احد يتابع المقطع هذا انا انصحكم تزورون حريمله، تشوفون الشعيب، تشوفون بعدين شوي تتحركون، تشوفون نهاية العالم. ندعم السياحة الوطنية صح؟ وشوف لازم ندعم السياحة الداخلية، نعم هذا اللي قاعد احاول اقوله، السياحة الداخلية. اسمع بعد الحلقة ذي الصدق فتح عقلي اني ازور باقي مناطق السعودية. يلا بسم الله. روح الجنوب، روح حفر الباطن، جنوب في الباطن يا ساتر. ايه روح الدوادمي، روح العلا. Visit Saudi يا اخي كلموني والله. وشو يا اخي صدق ابغى اروح. كلموك. ما كلموني، تكفون احجزوا لي طيارة خاصة. ليش؟ نزولي بباراشوت العلا. لا. مستعد، هاي المرة الوحيدة اللي بنط من طيارة الصدق. كرفان. كرفان مسوي مجرم Games يا اخي، اقسم بالله لو ما فاز بزعل. اعطيك فاتورة ولا ما احتاج عددنا؟ وفي غيرنا ما عندكم كذا، ترانا صاقعين حمام والله. الله يطيب فالك. يا حبيبي بعرسك ان شاء الله. لا. رد حاضر كذا، يعني لازم تتعلم الردود. ايوه عرسك ان شاء الله. شوف ما قلت لي ولا شيء. قلت يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يعطيك العافية. ما اعرف يا اخي توني جاي من السعودية جديد. طيب الله يكرمكم. بس تعرف اسمه دايما؟ انا دايما. والله؟ نعم. مر عليك صعب. يا حبيبي. وفعلا انا دايلر، انا من حريمله اول مرة اجي. انا تدري كنت 7 سنوات في الامارات توني راجع السعودية. انا ابغى لك disrespect. ايوه disrespect بعد يا جنانك يا جنانك. وين respect؟ يبي لي ارجع صدق، يبي لي ارجع والله. كلام اقسم بالله مقلط كبير انسان يبي له قهوة. اي والله. شوف يضبطها. يا جماعة ضيفوني حلا حي عينهم. الرياض ما حد يضيفني شيء. انا بدأ. هذا من فوق يسويه. جرب تقييم. تفهم والله. شكرا اقسم بالله كذا fruity صح؟ اقسم بالله مو مجاملة. والله مو مجاملة، والله العظيم انها قهوة رهيبة. حبيت حريمله، ببني بيت هنا. لا والله ما اوسخ حريمله. افتح لي الباب مصور. ابشر بعزك ما طلبت شيء. ايه تفضل تفضل طال عمرك. بوس يدي. اقول واخلا اسدد لك بوكس ادخل. عيال توني طالع ناس داخل ال coffee اقسم بالله جدخ ولا واحد فيهم معفوس، كلهم مرتبين حي عينهم والله. وانا اقول انا كيف طلعت مرتب، بس اقسم بالله مو مجاملة من اقوى القهاوي اللي شربتها في حياتي. صح استاذ سحس؟ والله قوية والله قوية. شوف الاشارة يا قلبي، شوف يا جماعة لازم نبدا نستثمر في حريمله. دقيقة هنا في واحد رامي شو اسمه عربية في الطريق. اصبر اماطة الاذى عن الطريق. مين ذا قليل الادب؟ لم نخلق عبثا حاشا لا بل لنعم. ما ارضى. ايه يلا روح الشعيب. okay يا جماعة احنا الان متجهين الى نهاية العالم. ما ادري هل هو مكان عالي جدا جامد. كم صار لنا الحين بالطريق؟ باقي لنا ساعة. باقي لنا ساعة يا ويلي. والله اسمع طريق خطير فعلا. طريق وعر. ودي اطلع من هنا من الشباك بس عباد ما يقدر يصورني. ماي يا عيال ما نشوف شيء. اي كيف بنوصل؟ نوصل ان شاء الله. طبعا عباد كب القهوة انا ما ادري. قال العيون المحتوى. يماي اخ. لا قال لك رجل الادغال. اسمع الرحلة الجاية نروح مدغشقر. مدغشقر ايه روح. جيتور يبي لها صيانة بعد الرحلة ذي. وين هذاك وين وصل؟ okay يا جماعة احنا حاليا متجهين الى نهاية العالم. اللي ما يعرف اني انا سويق، تخيلوا يا جماعة هذه اول مرة اسوق جيتور والحين قاعد اسوقها على حافة العالم. بس كيفني استاذ سحس؟ لا والله سواق. شفت كيف؟ ايش قصدك؟ سويق مو سواق. سويق. لا تخيل انا اطيحك الحين من فوق. رجال الكام يتمايل. شايف وضعنا؟ ادري اشوف. شوفوا احنا وين، احس اني قاعد اسوق في القمر. ودي هذا بس يدز امها معي جيتور ترى اقدر اجتازها، بس هو قاعد يدلينا الحين. انا صدق ما ادري، صدق انه يغبر علي. في السعودية الكريمة الكرم. سويق ولا مو سويق؟ سويق. مين اللي ودانا؟ مين اللي وكلنا؟ مين اللي شربنا؟ في شعب هنا. ايه في شعب. في بشر يعني. هنا في بشر. وقف جنب السيارة البيضاء ذي. Wow. استنى، اتوقع انه برضو من قدام ولا هنا. هنا hiking. برك. تمشي. تمشي على رجولك هناك. إيه. تمشي لين هناك. ايه. ليش ما كملنا بالسيارة؟ ما ينفع. شوف ما تشوف الشرطي حق المحميه. خلاص حطها على الان. Okay الحين وصلنا، الحين لازم برجولنا نروح لين حافة العالم. بسم الله. كيف مع الثوب؟ والله قروشه. اي والله. انك مغير بالموتر. يبغى تبغاني اغير؟ ترتاح بتتقروش. Hiking بثوب وين؟ مو hiking يعني، ترى كلها مشي. Hiking هذا يعتبر hiking، اي شيء تمشي هذا hiking عادي. Okay بدينا. شوف يا جماعة، الحين بوديكم هنا اوريكم. قولوا ما وديتكم، قولوا اني متخاذل. والله الحين مستعد تحلف انك وديت من نهاية العالم. والله wow، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا جبل طويق. ايه. إيه. هذا المرشد السياحي. شوفوا. This is Wow ما شاء سلسلة جبال الله. طويق. هذا اغرب شيء ممكن يصير في يومي. كيف كنت في البيت الحين انا في طويق. ما شاء الله تبارك الله. انت بلا تطيح، اخاف عليك حمودي. تعال شوف، لسه انت ما جيت الاشياء اللي اقوى من هذه. انت مستوعب العمق؟ ما شاء الله. تعال هناك. تعال خذ لي thumbnail، خذ لي thumbnail مع سحس. يلا. جامد. حطني واحد close up. تبي واحدة؟ واحدة كذا، واحدة كذا. مين اللي موكلنا؟ اني. مين اللي مشربنا؟ اني. شفت تضاريس عندكم؟ ما عندكم، بس عندنا. انا حريمي لا. هاي مو حريمنا، خلاص احنا طلعنا. لا بس زين الاستثمار اللي سويناه. ايه. ايه. الطاقية ذي. الطاقية كنا إيه. والله والله العظيم. بس انا حقي شوف فيها هذه ما تطير. بنروح لين جوا. هناك شفت هناك. بس احس ما له داعي. شفت تحت هذاك. شوف العالم وين رايحين هناك. وين بعيد؟ تبي نروح بالسيارة؟ هي يعني اماكن كلها، هو هذا هو المكان. ايه. تدري ايش يقول؟ الاماكن كلها مشتاقة لك. Wow ما شاء الله. اجلس على الحافة. والله هي هوا هو هو. والله بريد صار بريد. وين الحبل؟ وين الماي؟ يقول لك يا نورة دورت عليك من الرياض لراس النورة ما حصلتك، جيت لأعلى جبل أدور عليك عشان أبلغ عليك بحبي اللي ما به مثله اثنين. يا نورة ليش تسوين كذا فيني؟ عشاني يوم كنت صغيرة بسكيني، ولا عشان قلتي لي دودو غني لي وما غنيت لك؟ عوض. أنا بالحب ما صرت، أنا بالحب صرت ما يا حبيبي هوا، أنا بالحب صرت ما أذوق طعم الفرح، فما صرت أحب. لما أتكي مع الشباب آكل لب، هدوء البر يذكرني فيك. الله يعطيك نورة، أنا خلاص ما أبيك. من فوق الجبل قاعد أحكيك، بطير بطير، أمزح خلاص خلاص. قاعد نسوي hiking، تعبت والله الصدق، رغم انه بالليل لازم اروح النادي. يا ابوي تعبت بتشقلب. وال انت بلا تشقلب يا المصور، خاف عليك. تعال من هنا. اوه هذا درج طبيعي. غالبا ما تسمعون شيء من الهواء. نبغى نروح هناك فوق وبعدها نرجع. يلا. والله صدق. يا جماعة تشوفون الطريق تطيح بأي لحظة. زبدة احنا نبغى نروح هناك فوق. وش الوضع كيف يعني؟ اقرشعهم يعني ولا ايش؟ يلا مشينا، انتبهوا لا تطيحون. وال شوف شوف. ايه. اوه ما شاء الله. سلم على ال vlog. سلم على ال vlog. وقد إيه. جيتوا ولا والله جد؟ اول مرة. والله جد؟ ايه انا ترى من حريمله، اول مرة اجي حريمله فشطفتكم. حياكم الله، يا مرحبا ومسهلا، معكم مرشد سياحي سلمان الحوطي. هذه ما عليك زود، هذه جبال طويق امتدت من وادي الدواسر الى شمال الرياض، امتدادها 850 كيلو، ارتفاعها من 350 الى 450 متر. هذه جبال طويق، هذه حافة العالم. ارتفاعها من سطح الارض 350 متر، من سطح البحر توصل الى كيلو. هذه الفتحة اللي في الحافة هذه كجيولوجي جماعي. هنا واحد اجنبي يتكلم يقول ان كل سنة تنفتح سنتي، كل سنة يعني بعد اكثر من سنة، يعني 50 100 سنة راح تطيح الاحجار هذه. مثل ما تشوفها الحين اكثر الحجار الكبيرة هذه من الصواعق، عوامل التعريه، الهواء، الامطار، طاحت الاحجار هذه. كم سنة بتطيح. مرحبا بكم في محافظة الحريق. ايه شكرا. تعرفها؟ اعرف الحريق. تعال شوف الصحة عندنا وش تبي. والله ترى عندنا مهرجان حمضيات. اي اعرف. مرحبا وسهلا، تعال عشاكم وضيافتكم. حين. اي والله. حياني. ولو اني داري ما غبرت عليكم. والله العظيم. انا اجتزت. تمام. لا والكام. ايه. لا لا مو سكويا. راعي الجمس. اي جمس اللون؟ اسود. لا والله. الرصاصي. الابيض. لا يمكن انقلب لونه. اي عرفت. اي بس ترى كذا شطه. لانك واقف فوق الزفلت قاعد تسولف مع واحد، اكبس لك ابيك توخر ما وخرت. انا قلت ذا اقول له وين حافة العالم ما درينا. حياكم الله في حافة العالم. Danger area، rocks not safe، welcome to Saudi Arabia، where are you from؟ شكرا يعطيك العافية. يلا يا حب. حيينا. شوف شوف ما شاء الله ناظر. قاعد تشوف؟ قاعد تشوف اللي انا قاعد اشوفه؟ خلينا ناخذ صوره كذا. اخ انا اخذ صوره معاك. ما ابغى. تعال ولك. هناك؟ هنا. انتم يعني مو باينين لان الشمس. تعال هنا. تكسرون قواعد تعال هنا تطلع نهاية العالم ذي حافة العالم. ايه. ورانا. قولوا اني ما وديتكم. مين اللي معشينا؟ انت. مين اللي مغدينا؟ انت. مين اللي موكلنا؟ انت. مين اللي مشربنا؟ مين اللي ملبسنا؟ انت. مين اللي موصلنا؟ انا وانت. يلا مشينا. نروح فوق. بس نروح فوق صح؟ نروح من هنا. بسم الله. انتبه عباد. يا ويلي. ام الركب. وال. انتبه. خلنا ننام انسدح، مو هنا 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 هنا. هذا كرسي. شوف ذي شوف ذي شوف ذي. هنا تنسدح تروق وال. وشوف يمينك ناظر الجهة. يا ويلي وين هذا؟ اغرب يوم في حياتي يمكن. يا عيال حجر نظيف. اوه والله يبغى يتشقلب، بغى يتشقلب. يلا شوف النزله. طيب شوف يا ويلي ويلا وي. كذا يا جماعة يكون وصلنا حافة العالم. اجلس. اوف تعبت تعبت. بس يا جماعة ما في شيء مستحيل يا جماعة. وصلنا حافة جبل طويق، حافة العالم. نعم ها طويق مو؟ يعني أنا صح. امسكني لا تطيح. شوف الشعبان سايله. Wow. اوه recording.